السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقائي؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن فورتنايت بعد غياب أسبوع وأسبوعين. المهم رجعنا لكم بمشاهدات ولقطات جدا خرافية جدا جميلة مع الشاب أحمد اللي حاب يساعدني بالبث المباشر. هو دائما يكون موجود معي بالبث المباشر، إذا طبعا تحبوا تحضروا البث المباشر أهلا وسهلا فيكم، أنا صفحتي على الفيسبوك. المهم فحبينا نعمل تحدي وبس، ولكن كان تحدي نتائجه لا بأس فيها، راح تشوفوه بنهاية الفيديو. هذا الحكي كلياته حتفهموا ايش هو التحدي وايش هي التفاصيل كاملة. هي اولا. ثانيا بكره ان شاء الله فيديو الجاي، انا بعرف صار لي فترة طويلة ساحب على طور الزومبي، ان شاء الله الفيديو القادم راح يكون عن طور الزومبي، وراح احكي لكم عن اخر الاحداث واخر التطورات اللي عم بتصير بطور الزومبي، فانتظروا هذا الموضوع. واهم شيء لا تنسوا انكم تشتركوا بالقناة، وبعد ما تشتركوا بالقناة تنتبهوا على الجرس انه مفعل. في كثير ناس لما عم بنشر في خلال الاسبوع الماضي والقبله نشرت كثير فيديوهات ما كان عم يجي عليها تفاعل جدا عالي، بسبب انه الناس راح عنها الجرس او في مشكلة باليوتيوب ما بعرف فيها وكذا، هيك بحس اليوتيوب مرضان. وحتى هلا بنتبه على المشاهدات مختلفة جدا، بتلاقي رقم ضارب بالسماء ورقم ضارب بالارض. المهم اهم شيء لازم انتم تنتبهوا على الموضوع هذا، تنتبهوا على كلمة الاشتراك، تنتبهوا على الجرس انه يكون عليه الاشارتين اللي فوق الجرس. هي حبيت اقول لكم عليها واوضح لكم اياها. والنقطة الثالثة حابة اشارككم فيها واسالكم عنها، انه شو رايكم نعمل تحديات هيك تكون جنونيه، ويعني نعمل تحدي هيك يكون شيء فوق الوصف. بدي هيك شيء يعني مثل ما يقولوا تعطونا شيء تحدي يعني هيك صعب العقل انه يقول هذا مستحيل نعمل، بدنا نعمله. بدي اياكم تعطونا هيك افكار خرافية حتى نعمل هاي التحديات، لاني حابب هيك باني بارك خلينا نجرب شوية تحديات بلكي انجح ما بنجح. المهم هذا الاشي كلياته منتظر فيكم تعليقاتكم قولوا لي اياه. واهم شيء مشاهده ممتعة لنهاية الفيديو، ولا تنسى اهم شيء بعد ما تخلص الفيديو تحط عليه like وتكتب التعليقات وتكتب لاي ثانية انت وصلت حتى لو وصلت ما وصلت لنهاية الفيديو، وشو اكثر شيء عجبك بالفيديو، شو اكثر شيء شدك بالفيديو. مشاهده ممتعة لنهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلي خلي لطخ لطخ لطخ، اصبر لطخ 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 اصبر. 20 عادي لطخه. انا علقت اللعبة والله اني ميت. قفلت امه. وقفوا يا شباب وقفوا. كان الله والله العظيم انتم مستوعبين، انتم مستوعبين. ناوي تنزل؟ هو ده اللي هذا رح نمشي ننزل على طول و5 kill و خلا خلا خلا، اذا ما بتجيبهم 5 kill وخلص ال festival. بس مو تموت من اول واحد، اذا مت من اول واحد خلاص. لا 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 خلاص. هذاك شفته، هذاك شوفه تعال نروح بعيد مرة، تعال نروح له. هو هون بالمقابل، وين بعيد؟ هو تحتك. skeleton بنفسجي. تعال يا noob. وين شتيكو؟ استنى شتيكو غير لون كان لابس. احنا بنت الزومبي بنت لا تقتلوا لا تقتلوا لا تقتلوا لا تقتلوا، ليش قتلته؟ بعطيك بازوكا. شفتوه؟ ليش؟ شتيكو على الجبل هون. استنى ب heal، باخذ heal. تعطيك بازوكا، تعطيك بازوكا. والله تمام. ما عملت ما عملت. وينه الحقير؟ اجى عم بيسبح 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 بيسبح، تا هو بيسبح بيسبح هون بالمي. هذاك هو. اشوفه اشوفه. هون هون هون. في اثنين على الجبل. خلينا نخطر النزل. تمام تمام. دمك ابيض. راح اموت راح اموت. نزلت الاول knock. عاش. بيسوي flick علي يا امي. جبته 30 60 مو 30 عفوا، بس فيكم مات. هيل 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 هيل، ظبط امورك. تعال تعال، هو هون بيلبس الحديد. يا ربي مع pump مع pump. health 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 الحقني. تعال في سمك سمك بسرعة بسرعة بسرعة، كل سمك بسرعة كل سمك. اوه health ي 4. كم kill طلعنا فيه؟ دور. في ناس، في ناس، في ناس جنبنا. صح، حدا وقعه. كم واحد ضل عندك فوق؟ انزل انزل، وقعتك، انزل. اوه. زي وقعت. قفل على، قفل على، في واحد مع sniper. ايش هال sniper اللي بارك يضرب كل هالمسافة؟ يوم بالوكالة يلعن. تقول لي انك وقعت. انت كنت واقع هناك قبل ما وقعك انا. جي جي جي. في واحد جاي. واحد واحد. يا جدعان حرام عليكم، ارحموني. في واحد دمه ابيض. نزلته knock. خلص ماتوا. عاش يا اسطورة. معي launch pad. الحقني بس. ابي medkit، medkit، medkit. انا ما شربت minis، ما معي minis، okay؟ ليش ما معك minis؟ وانت يعني ما شربت، ما شربت معي ابي اشياء. تعال تعال، انزل هون، هنزل هون، مكان معلم. هون بالضبط. هون. في medkit هنا بس. خذها. لا بس كسر معي الارض، السقف. اوه في واحد عندي. ايه راح انهزم. هو هون، هو مقابلنا بهذا البيت، صار فوقنا. معك minis؟ ما معي minis، minis. واحدة واحدة ركز. تقدر عليه، تقدر. فات. معك معك معك. تقدر تجي لعندي؟ انت حتموت. زين زين، هي بازوكا. ليش نزلتني؟ تعال تعال، هي medkit. خلاص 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 انتهى. واحد خلاص، واحد من ال shield. اعطيته RPG. حاسب حاسب. عاش عاش عاش. اوه اوه. ها هو هذا قدامي. واحد knock، الثاني دمه ابيض. حسين دمه ابيض بسرعة. فجر هدول، فجرهم فجرهم فجرهم، زتيتهم فجرهم. ابيض ابيض، knock knock knock. تعال تعال شوف بجيبها هاي sniper. في ناس شفتهم. عندنا ناس. هن هنيك، هن هنيك شفتهم. خلاص فجر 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 فجر. انزل انزل على العمود، انزل على العمود حسين، انزل على العمود، انزل على العمود، لك انزل على العمود. لفوق. ولك هذا اجى علينا من ورا. انا برايي يمكن نرجع ناخذ ننزل بهذا العمود، بس بدنا نصير قريبين عليه. بده يشوفنا، انسى انسى انسى، بده يشوفنا، شو ما تحركت بده يشوفنا. ما لنا غير معلم واحد يهوش عليه والثاني يجيبه sniper. تمام؟ واحد يحركه. راح انهزم. ليه هو راح؟ امشي انزل انزل على ال zipline، انزل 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 على ال zipline قبل ما تروح منا. انزل. شفت شريكه هون؟ لو ما ضربت عم يمشي. خليك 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 خليك، امشي بالعمود اللي بعده، امشي على العمود اللي بعده. اوه فوق، knock knock knock. زين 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 زين، بسرعة بسرعة. ما راح يقدر بحياته يعيشه. ثاني جبته. اوه خالص. What the fuck؟ عندك شي heal؟ لا لا. mini. كبلي mini، كبلي mini. متر حبة. هي اسمع أربعة عني. هذول كلياتهم one shot. وينه؟ ان شاء الله ما شاء الله. لا لا ما هذا تدمج. طب again again again. okay خليك صح، مو هلا. في اثنين، في اثنين، في اثنين كمان عليه هون. خليك شيء شيء، خليك شيء قذف RPG، خليك شايله. في واحد هون لابس زهري صار ورا هون. في هذا واحد على الجنب. okay هذا الثاني هذا هذا عليه. طيب شايف هذا؟ تمام. ايوه هذا كان اضربه فوق. طيب ما لهم باينين سقوفه. هذا مر علينا قذف RPG حبيبي. معي launch pad ها. حط هيك واحد سولو راح بال launch. راح ضربه ضربه ليزر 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 ليزر. وينه؟ حط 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 launch، حط launch، حط launch. خلينا نروح على اللوتو نشوف ايش في معه ولا. طيب في عنده طيارة كمان. في سمكة. حلو في سمكة. أنا فوق. مين هي؟ في سمكة تانية فيك تاخذها بيفيدوك مرة. أول launch pad ولا كاس مدري وين. زين زين ما بده ال zone قريب، ال zone قريب، ال zone، ال zone ماشي ماشي، ال zone قريب. بعرف بس. معي 5 سمك صار. في big shield. ارمي على ال zone، ارمي على ال zone big shield. ولا في هون تحت؟ مو بال zone صار؟ تمام. يعني شو ما يكون في حدا؟ لا ما في حدا. والله خايف يكون في حدا يطول بقى، خلينا نكسر هون ال loot. ما في حدا. تمام. بكين احنا بنينا. Where is this؟ ما ضغطت يمين. بعرف في واحد نيك ما بينا شايفه؟ انا كبيت له بال sniper، هذاك عم يبني حاجة خشب شفته؟ في واحد يمكن جنبه. هذا البالي. كمان. طب حلو. طب انا راح انزل اخذ السمك وانقلهم للطرف هذيك. مو السمك عفوا، ال big shield. اجوا علينا. واحد واحد. ايه وين ليكون اخذ ال big shield؟ معي ال big shield. هذا هو عندك هون. هذا هو، هذا هون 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 هون. كسر عليه. كسر كسر كسر. one shot. كسر كسر كسر. اجري اجري اجري. طب انت كسر، راح اطلع لعنده. كسر كسر معي سمك. خلص نتفته نتف. هلا هلا ما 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 هي قوازف، تاخذ هي قوازف. اجوا طاروا علينا ها. ما ضغطت يمين اول شيء، دول ايه خلي ايه خلي. شايفه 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 شايفه. اثنين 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 والله عفوا ربك. لا تضرب. اخر رصاصتين. تعال تعال بعطيك بعطيك، تعال تعال بعطيك تعال بعطيك. عندي انا full قذايف، تعال. وينك؟ انا جيتك. ارمي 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 عندك بسرعة، ارمي عندك. او خلاص خذهم خذهم خليها هون. شيلها. وينه؟ راح راح. جبته 65؟ ما روح على ال zone. قاعد تحتي ها؟ وين تحتك؟ طب ركز على تحتك، انا بركز على هذاك البيت. 215 215 تمام. تحتي. اوه جبتهم. انا 150. خليني اشرب اكل سمك. اك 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 سمك سمك راك 150. هنا اهو هذاك البعيد. اثنيناتهم. اثنيناتهم، ايه. شلون اكل 150 على 60؟ لازم ننزل نوك. مات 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 مات. خلاص ضل واحد فوق. ناس تفرق فيه. وينه هذا؟ تحتنا تحتنا تحتنا. لما حد بالار بي جي. حاط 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 حاط. دمه ابيض. اعطيته 100. عم يهيل عم يهيل حسين، عم يهيل. اكل مني يا حرام. لو ماني متبدع على ال SMG لو ضربه shotgun كان مات. اتوقع حالك. اوف اصبر اصبر قتلته. اصبر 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 انت اصبر. لك دمه كان ابيض بس فضل SMG وضليت ماسكه. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.